دونك عندي هنايا في هذا الفيديو هذا غادي نقراو ان شاء الله ليكيليبر دو كونسوماتور. داكوغ. عندي في الميثود جيومتريك كيفاش كنعبروا عليها. المهم كما كتعرفوا هنايا في هذا الرسم هذا عندي جوج ديال الحوايج اللي كنعرفهم. عندي لا كورب دانديفيرونس هي هاد لا كورب هادي اللي كتعرفوها، وعندي لا دغوات دو بودجي هي هادي. داكوغ. ملي غادي نبقاو ان شاء الله غادي نبقاو نخدموا دي زيكزارسيس دي زيكزام، غادي نضطروا اننا نرسموا هذا الرسم هذا باش نبينوا ليكيليبر دو كونسوماتور. شنو هو ليكيليبر دو كونسوماتور؟ ليكيليبر هو اللي كيمثل لينا هاد البوين او. شنو هي هاد لا بوين او؟ هاد البوين او هي هذيك التماس ديال هاد لا دغوات دو بودجي ولا دغوات ولا باردون لا كورب d'aindiférence. دونك اجي نقراو هنا شنو قالوا لينا. l'équilibre est le point E, la tangente de courbe d'indifférence et la droite de budget. D'accord. هادشي كيمثل لينا لا tendance. هذه هي اللي كتمثل لينا لا طوندونس ما بين لا كورب دانديفيرونس اي لا دروات دو بودجي. دونك حتى لهنايا غادي نكون ساليت سكي كونسيرن لا دروات دو بودجي. ان شاء الله غادي ندوز في لا فيديو الجايه غادي نوريكم واحد لا شوز لي تري امبورطونط اللي هي لي ميثود الجبريك ديال لو تي ام اس تي، لو تو مارجينال دو سبستيتيوشن، اللي غادي نشوفوا فيه جوج ديال لي ميثود. باردون الميثود الجبريك نشوفوا فيها جوج ديال لي ميثود. نشوفوا اول ميثود هي الميثود دو تي ام اس تي لو تو مارجينال دو سبستيتيوشن. غادي نشوف عاوتاني لا ميثود دو لاغرانج اللي في هاد الميثودات هادو اللي غادي نشوفوهم فيهم عاوتاني جوج ديال لي ميثود. داكوغ. في الميثود ديال تي ام اس تي غادي نشوفوا لا ماكسيميزاسيون و المينيميزاسيون. عاوتاني في الميثود دو لاغرانج غادي نشوفوا لا ماكسيميزاسيون et la minimisation. Donc نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله. Bonsoir à tous, j'espère que vous allez bien et plein d'énergie. Donc غادي نبداو هاد لا سيونس ان شاء الله كامله هاد لي سيونس هادو من هنا للقدام غادي يكونوا كاملين براتيك. دونك انا عارفه الاغلبيه ديالكم ما كيبغيش الحفاظه بزاف، داكشي ديال الميموريزاسيون ديال بزاف ديال التخربيق ديال الكتابه. ما ان شاء الله في هاد من هنا للفوق المهم كنبشركم انهم غادي يكون غير براتيك سكي في كو غادي نبداو على بركه الله. كما قلت لكم غادي نشوفوا لي ميثود الجبريك. داكوغ. الميثود الجبريك في هاد الميثود هادي الجبريك غادي نشوفوا جوج ديال الميثود. داكوغ. الميثود الاولى هي الميثود دو تي ام اس تي لو تو مارجينال دو سبستيتيوشن اللي ديجا كنا شفنا قبل لا دغوات دو بودجي، اي لا ميثود دو لاغرانج اللي ما عمرنا ما شفناها واللي غادي نشوفوها. دونك غادي نشوفوا جوج الميثود كما قلت لكم. في هاد جوج الميثود هادي كيتقسموا لينا لجوج عاوتاني ديال لي ميثود. كاين عاوتاني ميثود ديال مينيميزاسيون ماكسيميزاسيون، مينيميزاسيون ماكسيميزاسيون. دونك غادي نبداو دابا في لو تي ام اس تي هو الاول. دونك في الميثود ديال لو تي ام اس تي غادي نشوفوا لا ميثود دو ماكسيميزاسيون هي الاولى. داكوغ. خصنا نشوفوا شنو هو لوبجيكتيف بعدا ديال هاد الميثود هادي ديال الماكسيميزاسيون. L'objectif d'elle est de déterminer l'utilité de l'équilibre ou là est de déterminer et de maximiser la satisfaction de l'équilibre. Donc هذا هو l'objectif ديالنا ديال هاد لا ميثود هادي. هاد لا ميثود هادي كتعطينا بحال واحد النظمه. داكوغ. النظمه اللي على هاد الشكل هذا لو تي ام اس اكس ايغريك او ام دو اكس على او ام دي واي تساوي بي دو اكس على بي دو ايغريك. هادي فايتين شايفينها. داكوغ. هذه فايتين شايفينها فاش كنا كنخدموا يلاه لو تي ام اس تي. كنت وريتكم هذه ميثود ايكونوميك. داكوغ. اي ام دو اكس على اي ام دو ايغريك. عاد كاين عاوتاني ميثود ماتيماتيك وميثود عاوتاني د لوبوزي د لا كورب دانديفيرونس. وهذه شفناها في لا دغوات دو بودجي. هذه راه هي لا لوا دو لا دغوات دو بودجي. داكوغ. اللي هي الغوفوني كتساوي اكس بي دو اكس زائد ايغريك بي دو ايغريك. ما تخلعكم سيل فو بلي حتى شي حاجه حيت انا ان شاء الله غادي نوريكم كلشي وما تخافوا ما ديجو. دونك هادو هما لي شوز اللي خصنا نعرفوا في الماكسيميزاسيون، نعرفوا كيفاش كنبداو الحساب ديالنا ونعرفوا شنو هو لوبجيكتيف ديال هاد لا ميثود هادي. دونك غادي نبداو بواحد ليكزارسيس اللي كيتحط بحال هكا في ليكزام. شتي ليكزام هكا كيتحط بحال هكا. تقول لك اون لا فونكسيون دوتيليتي سويفونت. كيعطيوك لا فونكسيون داكوغ اللي كتقدر انك تحطها هنايا. كما قلت لكم راه كنديروا لا ديريفي بارابور ا اكس. هذه راه اكس ماشي ايغريك.
كنديروا لا ديريفي بارابور ا اكس ولا ديريفي بارابور ا ايغريك، وكنحطوا البي دو اكس بوحدها والبي دو ايغريك ديالها بوحدها، وكنبقاو نقادوها بحال النظمه. المهم انا غادي نوريكم كلشي، ما تخافوا من حتى شي حاجه. داكوغ يلا. دونك صراحه غادي نبداو دابا ليكزارسيس ديالنا. انا فضلت انني دايره لكم فرقه طويله بحال هكا حيتاش سي غراف. علاش غراف؟ حيتاش هاد الخدمه ديال هاد الندمه طويله، وما خصنيش نبقى نقلب الورقه نجي عاوتاني نرد نهادي نخربق، لا خص داكشي يكون بحال هكا غادي مزيان متسلسل. دونك على بركه الله غادي نبداو ليكزارسيس ديالنا.